وصفة اليوم sablé prestige بذوق choco coco framboise، بزاف شباب وبنين ما تخافوش. سهلتو وبسطتو قد ما نقدر. حطيت 125 غرام زبدة طرية، 3 مغارف كبار سكر ناعم، 3 مغارف كبار زيت، قرصة ملح، la vanille، مغرفه كبيرة chocolat à tartiner. نضرب كلش بال batteur حتى يولي كريمة. نزيد له حبه بيض ونخلطو وسط نص كاس تاع la noix de coco محمص ومرحي، راح يمدلو الذوق وقرمشه هايل للصابلي. درك نلم خليطي بفرينة ماما لاتي 45 اللي تخرج لي كامل mes gâteaux هايلين. نغربل ونزيد عليها نص مغرفه صغيرة تاع la levure chimique. نخلي عجينتي ترتاح 30 دقيقة في الفريجيدير. كنت ذوبت chocolat au lait au bain-marie بال pinceau، عمرت ودهنت هاد les moules en silicone. بعد ما نشفت الشوكولا زدت une deuxième couche وخليتها تنشف. Pour la farce درت la confiture تاع la framboise و la noix de coco اللي كانت محمصه. عمرت mes demi-boules وزدت غلقتهم ب le chocolat، une fine برك couche تاع شوكولا. خليتهم يبردوا. فتحت mes sablés وخيرت un emporte-pièce اللي يكون غير شوية كبير على le chocolat وطيبتهم. Le montage بزاف سهل. ناخد mes demi-boules ونلصقهم بشوية شوكولا، ندردر le cacao وزينت بزبيب وشوية noisettes مع des noix. وهذا هو mon sablé prestige، جا يشهي و le mélange choco coco framboise بزاف بزاف بنين. جربوه راح يعجبكم. À d'autres recettes إن شاء الله، سلام. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.